صباحكم ورباحكم وصباح 100 نعجة في مراحكم. الصباحية بديتها لكم على مقولة جداتي. وش راكم يا البنات؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وكامل تكونوا مهنيين وكامل تكون اموركم بخير. وش حالة وحشتكم عم بكم البنات؟ راني في 15 يوم ما حطيت لكم حتى فيديو. وش حال توحشتكم، حسيت حاجة ناقصتني على بالكم البنات، ولا غير tellement توالفتكم بالبزاف ما قدرتش ما نحط لكمش la vidéo. mais معليش، شوفوا البنات، la vidéo تاعنا اليوم حتكون بزاف شابه. قعدوا معايا تشوفوني هكا وش وجدت، وين رحت، واحد التحضيره هكا لرمضان راني نوجدتها، دوك نشاركها معاكم ونحكوا ونقصروا حتى تكمل هاد la vidéo. Alors البنات، كيما راكم تشوفوا الصباح غير ما تشوفوا البنات، كان نهار من قبل كنت يا ربي غدوه ندير طعام بالمرقه، راهو في خاطري، قاعدة نقول فيها ونعاود. وانا من الجوغ تاع الزوج ولادي شغل ما يحبوش طعام بالمرقه وكامليتي وهادو صوالح، يحبوا طعام باللبن حليب، هذا ما كان. mais هاد المرة قلت ولا غير يا اختي وعلاش راني كاع دايرة في عمري كيما هكا، نوض نديرها اختي على جالي. المهم كيما تشوفوا البنات، حطيت كامل الخضرة اللي عندي، القرعه، قرعه خضراء، قرعه حمراء، بطاطا، طوماطيش، البصل، الحمص. قلت ولا غير نديرو. وشوفوا tellement من كان في خاطري ما كانش عندي الدجاج، درتو بلا دجاج. شوفوا البنات، غير نوض directement بديت بالمرقه تاع الطعام. شوفوا درت هاد الطريقة على طريقه جداتي بكري، كانت بزاف دير هذا العفسة زعما هكا. مثلا نقولها جداتي في خاطرنا طعام، دير لنا هاد الطريقة تاع القدرة، من تحت دير المرقه والفوق راه يفور الكسكاس. شكون اللي عندهم هاد العاده؟ يعني دروك ولاو يديروا كلشي في الكوكوطه. انا هنا قلت ولا غير نديرها من تحت، ندير المرقه تاعي من تحت. كنت خايفة زعما هكا تطول ما طيبليش، mais finalement يا البنات شوفوا جات واحد المريقه يا البنات بنينه بنينه بنينه، واش نحكي لكم. pourtant جات لا دجاج لا لحم، ما فيها حتى حاجه، اللحومات كاع ما فيهاش. هنا كيما كنتو تشوفوا البنات، جيت هنا ربيت البصله، درت شوية هكا عود صغير تاع القرفه parce que ما كانش عندي، كنت عندي غير هذيك القرده الصغيره. هنا ربيت الطوماطيش، درت شوية الزيت، شوية تاني ربيت حبيبه هكا تاع طوماطيش، درت الحميصه تاعي déjà كنت من قبل درتها في طاوه هكا، قد ما طابت لي شوية درت شوية حرور، شوية ملح، ومن بعد قد ما تتكتك لي هذيك المريقه تاعي غير شوية ونروح نرمي الخضرة تاعي. هنا كيما كنتو تشوفوا دبالت لي، درت هنا. قلت لكم حبيبات قلبي، هنا بعد ما طابت لي كامل هذيك، بعد ما ذبلت لي هذاك البصل مع الطوماطيش وكامل، رميت عليها هنا مغرف طوماطيس concentrée. وهنا نجي نرمي الخضرة تاعي، رميتها كامل في ضربه parce que نحبها هكا تعقد لي وطيب لي هذيك المريقه الله الله مجمره. المهم كيما حبيتها، كيما راهي في خاطري. Voilà، هنا كيما كنتو تشوفوا البنات، درت هذه الطريقة تاع الغرب، يديروا بزاف الكرافس في المرقه تاع الطعام، وزعما صح تجي بنينه، يعني للامانة تجي بزاف هايلة. هنا البنات حطيت الطعام تاعي، شمختو بعد ما مرقت المريقه تاعي بالماء يكون مغلي. ديما البنات الحاجة الاولى قبل ما نطيب ولا نعرف روحي اني راح ندير يعني مرقه ولا مانيش عارفه راني ننصب ونديرها يعني ماكله، ديما عندي هذيك الكاسرونه تاعي نعمرها بالماء ونقص لها petit feu ونخليها، يعني الماء تاعي يكون مغلي باش نمرق به، باش هكا يا اختي الماكلة تاعي تجي بنينه وتجي شابه هكا. كيما كتشوفوا هنا البنات، بعدها الطعام تاعي هنايا كيما كتشوفوا شمختو، درت له غير شوية تاع زيت. كيما على بالكم طعام تاع اللي نشروه من برا لازم ديري ليه شوية تاع زيت باش هكا ما يتعجلكش في الكسكاس. درت له شوية تاع الزيت وحطيته باش يفور لي التوفيره الاولى، والريحه ولا تتعبق تعبق تعباق يا البنات. هنا البنات درت المرقه من تحت وطعام الفوق. شوفوا البنات، هاد العادة كديرها بزاف جداتي، ماما ديما تقولي يعني كي تحطي المرقه من تحت وطعام الفوق، تقولي هذاك الطعام تاعك يجي فيه بنه خاصه، mais شغل ما يجيش صامط بالماء. كيش الماء البخار تاع الماء يعني يقعد عادي، mais يعني البخار تاع المرقه يعطيه goût خاص للطعام تاعنا. وشوفوا لي هذاك الطبسي تاع الطعام كيفاش جا، راه يشهي. المهم البنات، غير طاب لي هذاك الطعام مع ديك المريقه directement ما قارعتش. تعرفوا شنو ما قارعتش؟ حطيت الطبسي تاعي مع المريقه وبديت ناكل. هنا كانت يا ربي واحد 10:30 هكا. المهم طحت في الطعام تاعي كل كليت هاد الطبسي الاول وحدي، ومن بعد كي جاو الزوج واطفال ولادي. عاودت تاني كليت معاهم. بصح نحكي لكم البنات واحد المريقه بنه surtout كي درت لها هذيك الكابويه حمراء، عطاتها واحد ال goût بزاف spécial البنات، تجي بزاف بنينه. وكما على بالكم فيها الفوائد، فيها بزاف الفوائد ومليحه وبنينه. voilà البنات، خلوا لي في les commentaires قولوا لي كي جاكم هاد الكسكس الجزائري. و voilà حبيباتي، هنا البنات اللي جبت لكم اليوم واحد ال idée بزاف هايلة اللي كنت شفتها في la page تاع الانستغرام عند وحده تركيه، وقلت يا اختي راه عندي بزاف تاع المعدنوس وتاع القزبر، قلت والله العلي العظيم غلا درت هاد ال idée. alors البنات كيما راكم تشوفوا هاد الشكارات بالك تبان لكم صغيرة ولا هي كبيرة وراهي معمره بالمعدنوس وبالقزبر. هنا واش ندير؟ هنا جبت كامل هذاك المعدنوس تاعي والقزبر، وقلعت منهم هذاك الخيط اللي يجي مبلع به، وليت نفرز فيهم حبه بحبه. شوفوا البنات المعدنوس هذاك، شوفوا فليتو فالي، فرزتو كامل من هذوك الاعشاب الضارة. كيما على بالكم هاد القزبر والمعدنوس من داك تجي فيهم هكا عشبه ضارة تطلق لنا المرورية في الماكلة، alors que لازم تفرزوها مليح مليح. انا قلعت كامل هذاك كاين اللي لقيت فيهم لاستيك هكا، وكاين اللي لقيت فيهم كشغل خيط هكا مبلع عليهم. واش ندير؟ نروح نفرز فيهم وحده بوحده، نقلع كامل هذوك الاعشاب الضارة اللي رامي كيما راكم تشوفوا هكا. المهم البنات لازم تفرسوهم وحده بوحده باش من بعد كي لازم هاد الوصفة اللي راني ندير لكم فيها لازم تكونوا déjà مفرزينهم. alors كيما راكم تشوفوا البنات وليت نفرز فيهم وحده بوحده، وهاد الطريقة ولا هاد الوصفة حتساعدكم بزاف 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 في رمضان. انا هنا درت لكم زوج وصفات، وحده نجفوها والاخرى نديروها يعني كتتبيله. هنا كيما راكم تشوفوا وليت نفرز فيها حبه بحبه، قلعت كامل هذوك الاعشاب الضارة. ومن بعد واش نديرو؟ نروحو نغسلوهم مليح مليح. انا هنا عمرت كامل l'évier تاعي بالماء، ومن بعد حطيت كامل هذاك القزبر تاعي باش هذاك الغبرة هذاك التراب من داك يكونوا حشرات هكا صغار ما ينشافوش، فهمتوا البنات؟ خليته واحد نص ساعة هكا هو في الماء قد ما يهود لي كامل. بعدا غسلته شحال من مرة، غسلته وقيله واحد 4 مرات ولا 5 ولا ما على باليش. المهم انا قعدت نغسل ونعاود، حسيتو كشغل الماء تاعو كامل ولا صافي دمعه، باش عادا درتو يستقطر لي في السليله. هنا غير ما نغسلو مليح مليح ونقلع له كامل هذيك نحس الماء تاعو هكا راهو صافي، نجيب سليله ولا كاش كسكاس ولا هكا ما على باليش انايا، ونديرو فيه ونخلوه يستقطر حتى ينشف لنا. انا هنا قلت لكم البنات بعد ما غسلته شحال من مرة درتو في سليله وخليته ينشف لي لمدة تاني قد هكا واحد ربع ساعة ولا قريب، باش هكا يستقطر منه كامل هذاك الماء، وما لازمش يكون فيه الماء، فهمتوا البنات؟ لازم الاقل يكون ناشف. هنا كيما راكم تشوفوا بعد ما استقطر لي كامل بالماء، نروح نجيب un torchon. انا عندي هنا طرشونه كبيرة. شوفوا البنات درت انا هنا القزبر وحده، ومن بعد تاني عاودت المعدنوس وحده، ما خلطهمش كيف كيف. كيما راكم تشوفون انا عندي هاد الطرشونه الكبيرة تاع من داك نديرها الخبز. هنا واش درت؟ حكمت كامل هذاك المعدنوس تاعي وليت هكا كشغل نشفو كامل من الماء، كشغل زدت عاودت نشفتو من الماء. ومن بعد واش نديرو؟ نشعلو ال four تاعنا على 180 درجه، ونجيبو السني تاعنا ونقلعو كامل هذوك الوريقات من هذوك العروق تاعهم. voilà نقلع كامل هذوك الوريقات كيما راكم تشوفوا. انا هنا درت القزبر، هذا قزبر ماشي معدنوس البنات، المعدنوس درتو انا بوصفه اخرى. هنا كيما راكم تشوفوا قلعت كامل هذوك الوراقي تاع القزبر نحطهم هنايا. شوفوا البنات الورقة راهي ناشفة من الماء كامل. هنا واش ندير؟ حطيته كامل في هذيك السنيويه ودخلته لل four. شوفوا لل four ما تخلوش يطول يا البنات، même pas 5 دقائق، 3 دقائق، 4 دقائق، يعني هذو دقائق قعدي واقفة على الفكوشه تاعك وجبديها، تجبديها يابسة هذيك الورقة وتقعدي تحكي فيها بيدك. هنايا البنات تولي لكم بودغ كيما الفلفل الاسود كيما الحرور، شوفوا تولي لكم بودغ. قلت لكم حبيبه قلبي، هنايا قعدت نحك فيها هكا بيدي كي خرجته من ال four ولا لي بودغ. كي تحكيه غير بيدك ولا لي زعما عندك صفايه كبيرة صفي هكا في الصفايه يهود لك من تحت بودغ. دوك نوريكم هنايا في الفيديو كشغل poudre كيما الفلفل الاسود. هنا برك المقطع راح لي، يعني الله غالب راح لي المقطع، ما ولا في البوقال هذا الصغير، فهمتوا البنات؟ يولي لكم بودغ. هذا هو اللي يشد لكم اكثر من عام ما يصرى والو يا البنات، ومن الاحسن ديروه في البوقال تاع الزاج. بالنسبة للمعدنوس كنت غسلته مليح مليح، خليته نشف لي، ومن بعد قطعته كيما راكم تشوفوا رقيق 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 رقيق. كنت قطعت معاه تاني راس تاع قصب، عفوا قطعت معاه راس تاع ثوم، ودرت له شوية تاع الزيت شوية تاع الملح، ودرتو في الفريجيدار. شوفوا هذا المعدنوس يشد لكم حتى الشهر شهر ونص، يقعد كيما راه ما يخسر ما والو. تستعملوه في طاجين الزيتون ولا اي حبه انتي واش راكي حابة، اي حاجة راكي حابتها حتى تلقي فيها، يعني حيساعدك بالبزاف. و même هذيك البودره تاع القزبر، فهمتوا البنات؟ هاد ال idée بزاف شابه، اعتمدوها لوصفات رمضان. ان شاء الله تكون عجبتكم الفكرة ووصلتكم الفكرة، وخلوا لي في les commentaires. هنا البنات كيما على بالكم رمضان قرب، وكيما على بالكم بلي حنا نسا نموتوا على هاد الديكور، نموتوا على هاد الصوالح. كنت درت جولة في محل ماي بارتي. هنا المحل هذا كيما على بالكم يعني معروف، يبيعوا فيه لوازم الحلويات، يبيعوا فيه كل شيء، يعني كل حاجة تتعلق بالحلويات بالديكور بهاد الصوالح كل شيء يعني يبيع فيه. هنا درت لكم جولة باش تشوفوا. عجبوني بزاف في la page تاعو، عجبوني بزاف الديكور، قلت ولا غير ندخل ندير لكم جولة فيه. كما راكم تشوفوا هنا حط انواع اشكال تاع الفنانيس، اللي هي الهلال رمضان، النجوم، الديكور، الورد، الشمع. شوفوا بزاف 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 الموديلات يهبلوا يا البنات. تقدري يعني ما تقدريش يعني تشري حاجة من برا ولا mais تدي idée هكا، تحبي يعني تشوفي حاجة عجبتك هنايا تروحي تعاودي ديري اعاده تدوير في دارك، وديري افكار هكا وتزيني وديري الزينة تاع رمضان. alors البنات كيما راكم تشوفوا حنخليكم مع هذه الجولة مع هذا الفيديو، تضربوا يعني دوره وتشوفوا الاسعار، وتشوفوا les modèles اللي خرجوا جدد، تشوفوا الديكورات. على بالي بلي حنا نسا نحبوا كامل هاد الديكور تاع رمضان. alors البنات حنخليكم هنا تشوفوا هذه الجولة اللي كنت درتها لكم، بعد نعاود نولي لكم. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير برا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير برا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير برا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير برا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير برا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر. voilà البنات، انا درت لكم جولة خفيفة ظريفة، ما درت لكمش يعني ما بازيت لكمش على الاسعار بزاف، وثاني ما درت لكمش جولة تحت في هذاك ال étage تحتاني. ان شاء الله المرة الجاية حندير لكم فيديو مفصل بالاسعار بكل شيء. وهنا البنات وصلنا la fin تاع الفيديو تاعنا، بقى لي غير نقول لكم نحبكم ونموت عليكم، وان شاء الله كامل تكونوا مهنيات، ونخليكم دمتم في رعاية الله وحفظه، وعواشركم مبروكه. تهلاو في روحكم، نحبكم، مع السلامة.